دزيت له صوره مال الحمل للزبون، ضربني بوري. قبل يوم عندنا زبون طالب حملين تراب للحديقه مالته، بس المشكلة هو خارج العاصمة بغير محافظة، فهسه راح اروح انا وصاحبي نروح نوديه اياه. هسه محمل اني اسفلت، اذب الاسفلت بمقلع قريب ونروح نحمله ونوديه اياه. يابا هاي هسه الورقة مال الميزان اخذناها مال هذا الحمل، نعقم ايدينا نذب هذا الحمل ونروح على المقلع الثاني نحمل التراب للزبون. هذا طلع المقلع نحمل من عنده 50 كيلو تقريبا، ساعة ودقيقتين من هنا. يلا مو مشكلة، ما دام الشغل على الساعة فنروح نمشي على كيفنا. يابا هذا ال GPS دخلنا بشوارع بس الله يدري بيها. صعد رصيف ونزل رصيف، الله يستر. يابا هاي انكبسنا بالازدحام، المشكلة الساعة ب3 وما يعزلون، وهذا الازدحام ايش قد راح نطول بيه ما ادري. نشوف نلحق ما نلحق والله ما اعرف. يابا هذا ال GPS يقول لي بعد 200 متر وتوصل، وبنص الغاباني لا مقلع لا شيء، بس لا يطلع الموقع غلط، الله يستر. هاي من هنا يقول لي يسرى. اي والله هذا يا مدخل، بس نطب من هنا. اوه شارع مبلاط ومرتب، الله والله مرتب، خوش مكان، شارع مبلاط ونظيف ومرتب، حاطين هنا كاميرات مال السرعة. هذا المدخل من هنا يعني. والله السيارات مو كلها مالتهم هذني السيارات، وعايش يشحن الدرباع قاعد يشحنهن. اوه بعد طسه، طسه هاي شنو هاي؟ الله نصعد على الميزان ونشوف الوضعية شنو هي والله. Tack så mycket. Tack tack. Hej. يابا هاي هسه سوينا ال order خلصناه، راح يدزلنا ابو الماكينة، قالت ويا الشارع خليك ويا الشارع لحد ما توصل للاخير، بس احنا خلينا ويا الشارع. شنو هالريحه هاي؟ سد الهواء. هاي شنو هاي؟ والله مقلع من مقلع يعني مرتب. زين هذا ويا الشارع، الشارع رايح منه ولا رايح منه؟ لا رايح منه الشارع. زين نروح من هنا. زين هسه وين؟ لا من هنا. كمل منها والله كريم، هاي طسه. والله ما ادري صح غلط، الله كريم. شنو هنا؟ شو ريحة تخني خنق. عاد سدينا الهواء والريحة شنو هاي؟ هاي هم طسة. هاي حكيتوا قلتوا ماكو طسات، هاي شو معنى طسات؟ هاي وصلنا هنا شو 100,000 تله هنا، والله ما ادري. هاي وحده هنا هناك هذني كله نظيف، والله ما اعرف. ننتظر نروح نحكي وياه، خل اروح احكي وياه ونشوف يا تله من هنا نحمل. هاي جابت التراب من هناك، طلع من هناك نحمل مو من هنا. هسه نفرها هنا لازم. طلعت بنيه قاعد تسوق الماكينة. اي والله نفرها هنا، تفتر تفتر تفتر، ما ندوس على تراب. اي الامور طيبة. طلع ذاك التل والله التل مرتب. بس نوقف جوا الكيلة مالتها، ما عندها قناة راديو فما نقدر نحكي وياها. كافي بعد، كافي بعد، كافي. يابا هسه فولت وياها السيارة، بس قاعد تدوس للحمل منا ومن هنا. الامور طيبة. هسه نروح للزبون، رحم الله والديك. هسه نروح طايرين للزبون. يابا هاي اخذنا ورقة مال ميزان، طلع 11,700. هو مو هواية بس التراب خفيف. هسه لازم نوقف شوي لي قدام نصور للزبون صورة قبل لا نروح له. هسه نصعد من هنا ناخذ له صورة للزبون. هاي شنو هاي؟ متنق السيارة. اي والله ناخذ صورة. شلون ناخذ صورة زين؟ اروح اوقع يعني هيك. اي هيك نسوي له، ناخذ صورة. خلاص نحط التليفون بالجيب وننزل ونروح للزبون. دزيت له صورة مال الحمل للزبون، ضربني بوري، قال والله ما اقدر اجاهده هسه انا مو بالبيت، تعال لي باكر. والله هسه ايش تحكي هذا؟ يعني هم زين الزبون مال باكر ما يردني من الصبح، والا هذا الحمل وين اودي؟ ما تقول لي وين اودي؟ ما اقدر ارجع للمقلع لان طلعت already من عندهم. وهاي عصيت بيه. الحمد لله والشكر. هسه اروح للبيت وباكر الصبح نوديه اياه.